السلام عليكم. لو انت من اصحاب المشاريع اللي بيحاولوا يستغلوا السوشيال ميديا في تحقيق اكبر قدر من المكاسب والارباح للبيزنس بتاعهم، خليني اقولك على 3 نصائح مهمة لو عملتهم هتقدر تستفيد من السوشيال ميديا في البيزنس بتاعك بشكل كبير جدا. النصيحة الاولى: خلي بالك الناس في الاخر بتروح للحاجة اللي فيها قيمة ايجابية. صحيح ان السوشيال ميديا دلوقتي بقت مليانة بالحاجات اللي نقدر نقول غير هادفة، وحاجات احيانا بتكون ضارة للناس، لكن في الاول وفي الاخر برضو الشخص لما بيجي يدفع فلوس هيدفع فلوس في المكان اللي بيديله قيمة. فانت خلي بالك ان المحتوى بتاعك على السوشيال ميديا دايما يكون محتوى ايجابي، محتوى بيقدم قيمة نافعة للناس، محتوى فعلا محترم ومفيد. ساعتها الناس لما تفكر تدفع هتدفع للشخص اللي بيفيدهم مش بس للي بيسليهم. تاني حاجة، زي ما قلنا على جانب القيمة فلازم نقول على جانب شد الانتباه ولفت النظر. احنا النهاردة بقينا بنتعرض لعدد كبير جدا من الإعلانات، وكلها بقت بتحاول تتنافس مين يشد انتباهنا أكتر من التاني. فأنت لازم إعلانك برضو مع القيمة الكبيرة اللي أنت بتقدمه، لازم إعلانك أو محتواك بشكل عام يكون محتوى يشد للانتباه ومحتوى جذاب. وده تعرف تعمله إزاي؟ تعرف تعمله من خلال دراستك لعملائك وفهم احتياجاتهم وفهم اللغة اللي بيتكلموا بيها، وده اللي قلنا قبل كده إنه أهم حاجة في الإعلان هي فهم سلوك المستهلك بتاعك. لو أنت عملت ده بشكل مناسب هتعرف تحط للعميل بتاعك حاجة فعلا تشد انتباهه وتلفت نظره. ثالث حاجة في السوشيال ميديا هو إن السوشيال ميديا مش تواصل من اتجاه واحد. يعني أنت لما بتيجي تعمل فيديو للناس أو تنزل بوست مش بتعمله وترميه في البحر كده وخلاص وتشوف اللي بعده، لأ، أنت بتنزل للناس محتوى ولكن بتعمل two way communication، تواصل من اتجاهين. يعني بتشوف تعليقات العملاء وتتجاوب معاها، بتشوف إيه آرائهم وتستجيب لها، تشوف إيه الحاجات اللي أنت ممكن تصلحها بعد كده عشان تبدأ تحسنها وتصلحها في اللي جاي وهكذا. فأنت زي ما بتكلم الناس لازم تسمع من الناس، وهي دي فايدة السوشيال ميديا. هي دي الحاجة اللي بتميزها عن إعلانات التلفزيون مثلا. أنت مش بتحط الإعلان كده وتسيبه، لأ، ده أنت بتشوف استجابة عملائك للإعلان ده أول بأول، فلازم تستغل النقطة دي كويس. لو عايز تعرف أكتر عن التسويق وإدارة الأعمال اعمل لايك وشير للفيديو وتابع الصفحة. سلام عليكم.